اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه.
اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر له وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره.